خنعرف. لا بكيت وقلت له قصيدة. استحضرها تو تذكرها؟ استحضرها صعيبة برشا. تعال ناخذ منها بعض الأبيات. هذه القصيدة اللي قالها لطفي بوشناق قابل صادم حسين. صحراء هذه أمشل أجسادي أم بيض عمري في رحى صيادي بحاجة للمدح منذ طفولتي لم ألق فينا لائقا بمدادي فلأغتنم فوز العراقي بنفسه وصورة فلسطيني للأمجاد الشعر ماع لفرط مجاع الذين بلوا به فالعفو يا نقادي شعب بلا ظهر أحاول شده بعمود شعر فاغفروا لعنادي الباب فتحه من الذين استشهدوا من سلم المفتاح للجلاد ستطبلون لفرحة مغشوشة وستخرجون لفرحة بحداد سيدوسكم نعل الذي لذتم به دوس الحوافر ناعم الأكباد وستندمون ولن تبل ندامة ما جف من حس ومن أعواد هي طويلة الأرض تصرخ بالشعوب تحركي بالنار بالأحجار بالأطواد تتصارع الطبقات في زنارها وتصر تاريخ الصراع سمادي لابد من حرب بكل مدينة أو قرية أو ساحة أو نادي القمح حارب كي يصير سنابل والقفر حارب كي يصير بوادي والنمل حاربت الرمال بظفرها كي لا تداس بظفرة المرتاد والورد حارب في الرياح بروحه حتى تفيض بريحه وتهادي لما ننهض الدنيا وذاك قعودها أحلى لضرب الطبل والأعواد وعلام نصنع طائرات ركوبنا وظهورنا دوما على استعدادي وعلام قنبلة الدموع وعندنا بصل يسيل الدمع في الأوراد لا شيء يرضيني سوى عدم الرضا وعلى رمادي اعتدت قدح زنادي فترجلوا إن أتعبتكم رحلتي إني فتى أنجبت فوق جيادي وإذا وقعت فتلك موقعتي أنا الشعب شعبي والبلاد بلادي.